في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومساء الخير والمسرات عليكم ضيوفنا الكرام في الخيمة ومشاهدينا الأعزاء خلف الشاشة. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذه الليلة وهذه اللؤلؤة التي تنتظم مع أخواتها اللؤلؤات السابقة في خيمة أبها السياحية الدعوية التاسعة. فأهلا ومرحبا بكم، ونرحب بضيوفنا الكرام الأستاذ سهيل المطيري والأستاذ أحمد ناشع، وأيضا لا أنسى أن أرحب بزميلي في الأستوديو ليليا الأستاذ علي آل سيف. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. الله يحييكم ويحفظكم. كلنا نتذكر أننا كنا في صغارنا نخطئ ونضرب، نوبخ بشدة، يكون العقاب أليما، ولكننا وجدنا أن ذلك قد أثر فينا إيجابيا، فقد جعل من الكثير الحمد لله الناجحون، وجعل منهم الأطباء والمهندسون والمعلمون والعسكريون والفاعلون، فلم تؤثر القسوة في صغرنا وفي طفولتنا. ولكن هل هذا الأسلوب هو مناسب لهذه الحقبة وهذا الزمن؟ هل هذا الأسلوب مناسب مع وسائل التواصل الاجتماعي الحديثة؟ هل هذا الأسلوب مناسب مع التقنية وأضرارها وإيجابياتها؟ هل هذا الأسلوب مناسب مع المجتمع المحيط وتعدد الثقافات وتلاقحها، وكون العالم أصبح كقرية واحدة؟ مع هذا الأمر ولكي نستكشفه ونجلي عنه نترك المجال لضيفنا المتخصص في الطفولة والتربية الأستاذ أحمد ناشع. تفضل. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بادئ ذي بدء، نشكر خيمة أبها السياحية الدعوية التاسعة على هذا الجهد المبارك وعلى هذه النشاطات الزاخرة الماخرة في عباب هذه الحياة الجميلة. أيها الإخوة، لا شك أن هذا السؤال سؤال وجيه من شخص يتساءل في مثل هذا السؤال ويندرج في باله هذا السؤال، ألا وهو التغيير في التعليم، سواء كان التعليم القديم بالضرب أم التعليم الجديد بالوسائل الجديدة والترفيه وما إلى ذلك. ولا شك أن كل وقت له أهدافه وأساليبه وممارسوه ومتخصصوه، فنحن في الأول وفي الأخير نبحث عن الثمرة المرجوة بعد ذلك التعليم. فلا شك أن نريد التعليم والانضباط والاستماع والتوجيه، ومن ثم التفاعل مع الحياة العلمية والعملية بالشكل الجميل. فيأتي هنا تغيير جميل، وهو قضية التعليم بالترفيه. لا شك أنك تبحث عن التعليم، وهذا الجيل جيل في الغالب عليه يغلب عليه الترفيه. فإذا أطلقت تلك المعلومة بالشكل الجميل المبتسم، بالوسائل الجميلة الجذابة التي هي محببة ابتداء لأولئك الرعيل الذي نشأ على هذا الترف، فإنك لا شك ستعلم علم يقين أنك تحتاج أن تغرس مع تلك الابتسامة التعليم الهادف بطريقة ذكية بتؤدة وبتأني، وتدخل الابتسامة والفائدة مع التعليم، فيصبح يعني أتيت بالأمرين في نفس الوقت، التعليم والترفيه. لأن الطفل عندما ينشأ هو ينشأ بلا شك محبا للعب
ومحبا للترفيه ومحبا للتعليم، لأنه هكذا في السنوات الأولى يحب ذلك. فإذا ضمنت تلك اللعبة أو ذلك الموقف شيء من التوجيه في الغير واعي أو في العقل اللاواعي، فإنك وبلا شك ستصل إلى بغيتك وتستثمر في ذلك الطفل ما تريد غرسه من القيم النبيلة والأهداف السامية. والجيل القديم يختلف تماما عن الجيل الحالي، لا تركيبته وطبعه وثقافته والمشارب التي يتعلم منها ويكتسب منها من خلال الحياة ومن خلال حتى دخوله في الصفوف الأولية وغيرها. أستاذ هيل المطيري، فيه شيء جميل جدا من خلال ممارستكم من خلال بعض البرامج لك، ألا وهو البوح. وكثير من الجيل الحالي ليس كالجيل السابق يبوح بما عنده. الآن لابد لكل سؤال من الطفل من جواب، ويريد أن يبوح بكل شيء سواء كانوا صغار أو كبار. تجربتك من خلال برنامجك شيء في الخاطر. أولا يعني من نافلة القول أن أقول لي الشرف أن أجلس معكم. تسلم، الله يبارك، ومع الأستاذ القدير، وهذا النقاش الجميل، هذا النقاش الجميل اللي فعلا يحتاج إلى طرح بكل صراحة وبكل وضوح. سأختصر هذا السؤال أو إجابة السؤال مع السؤال اللي قبله اللي وجه الأستاذ أحمد، وسأتطفل قليلا. لا بالعكس، مهم صداقة الطفل، صداقته ليس معناها أن تقر على الخطأ من قبل الأسرة، يعني من قبل الوالدين، من قبل الكبير. صداقته، الاستماع إليه، مجالسته، جميل. اللعب معه، مشاركته في كل ما يحب الطفل، هذه لها أثر كبير. ممتاز. وسائل التلقي الآن كثيرة، صحيح. ما هي مثل على أيامنا. صحيح. يعني على أيامنا خذ مثل، يمكن لو الأب قال ولده اطلع برا البيت، صحيح، الولد ممكن ينهار، ما وين يروح. أكيد. لكن الآن كثير من الأماكن تتلقفه، وكثير من الأصدقاء ممكن يهتمون به. جميل. فمهم أن يخلق الإنسان في بيته بيئة آمنة مع أبنائه فيها صراحة، فيها وضوح، والصراحة لابد أن تتوزع بين الوالدين. وغير فكرة التربية القديمة. أحسنت. البنيات تكون صراحتهم مع والدتهن، والأولاد مع والدهم، لأن في أمور للذكور وأمور للإناث. البوح أحيانا ما هو باب مفتوح، صحيح. لابد أن يكون مقنن بشكل جيد. صحيح. جميل أن الإنسان يشارك أبنائه حتى في مشاكله، هو يبوح لهم، يقول لهم أنا عندي كذا، عندي مشكلة كذا، عندي قضية الفلانية، فأحتاج منكم تعطوني رأيكم، شاركوني في الرأي. حتى لو كان هو متخذ القرار ومنتهي. ولا يعني ذلك التفريط في أسس التربية. أحسنت. والقيم والسلوكيات. مثل ما قال أستاذنا، وهو قضية أني أستطيع أن أصل الحين أي مشوار. تقدر تروح بسيارة فاخرة جدا، وتقدر تروح بسيكل، صحيح، تقدر تروح على رجليك. فالوصول أنت بتصل إن شاء الله، لكن المهم أن تصل بأسلوب محبب للطفل ويحب ويقبله. جميل. وأيضا يؤثر فيه. يا سلام. قد في أمور في السابق كان والدين الله يحفظهم يطيل عمره ويحسن عملهم يتعاملون معنا بها، قد لا تنفع الآن. صحيح. مثل الشدة، مثل قد يخل أو قد يؤثر الحوار مع الأبناء صحيح. أثرا في نفس الطفل أكثر ما يؤثر فيه الضرب أو العقاب. صحيح. هذا يعني يجعلني أتذكر أمرا لعله عندما يكون الإنسان يمتنع عن شيء باقتناع أو يفعل شيء باقتناع، فصعب جدا أن تبدل موقفه. لكن إن كان يفعل الشيء بإجبار ويمتنع عن الشيء بإجبار، فإنه عندما يجد خلوة تنتفي الرقابة التي أجبرته، فتكون الرقابة الذاتية نائمة. يكون شيخ اسمح لي، قد يكون الله يرضى عليكم جميعا، قد يكون التوجيه أو الإقناع ما هو بقول، الإقناع فعل. إحنا أحيانا نخطئ في تعاملنا مع أبنائنا في قضية أن نطالب من حيث لا نشعر من أبنائنا المثالية، ما نبيهم يخطون، ما نبيه يقصر، ما نبيه، رغم أن حنا أخطينا وقصرنا وفعلنا وتعلمنا. صحيح. خليه يتعلم من أخطائه، بدل ما تجعله في أخطائه يهرب منك، خليه إذا أخطأ يقبل إليك. نعم. ويستفيد ويعرف وين الصح
من الخطأ، وليش هذا خطأ وليش هذا صح. جميل. أستاذنا الأستاذ علي، في سؤال موجه في قضية التعليم بالترفيه، هل هناك سلوكيات وآداب وقيم يمكن غرسها في الطفل من خلال التعليم بالترفيه؟ أكيد. بالنسبة للتعليم بالترفيه هو فكرة اللعب أصلا ابتداء، فكرة اللعب وأنت تلعب مع الأطفال، شيء محبب لهم، وأنت تبقى معهم. هناك طفل نافر، وهناك طفل متوحد، وهناك طفل أناني، وهناك طفل، يختلفون الأطفال، فبطبيعة النظر إلى كل طفل أن تستطيع تعالجه بطريقة أو بأخرى مع هذا الطفل. ولا شك أن الاقتراب منهم والبحث عن حاجياتهم لا شك أنك تستطيع تغرس فيه في العقل اللاواعي في هذا الوقت قيم نبيلة وأهداف سامية لا تستطيعها في أي وقت آخر. سبب السؤال هذا أنه يتبادر إلى الذهن أن الترفيه أنه بعيد تماما كل البعد عن السلوكيات والقيم والآداب، وفيه مجال رحب كبير في الترفيه نستطيع من خلاله غرس القيم اللي ذكرت. نعم صحيح وأكثر. نعم صحيح. وهذا هو بيت القصيد، أن تزرع في الوقت المحبب بالشكل المحبب الذي لا يتعارض مع قرآن ولا سنة أجمل المواقف، وتقترب منه وتمسح على يده وتنزل إلى مستواه. وهذا هو الإبداع في التربية الحديثة. ممكن والله كلام طيب. ممكن بعطيكم قصة ظريفة في ممتاز. 20 ثانية. طيب لعبة واحد طش هذه اللي كنا نلعبها احنا صغار، صحيح. تستطيع عن طريق هذه اللعبة أن تزرع قيمة الصدق، قيمة التعاون، مراقبة، قيمة الألعاب. تستطيع بس وانت تلعب معهم، هذه توصلها لهم اللي ما تستطيع توصلها ب1000 جلسة وجلسة، بلعبة تستطيع أن توصلها. مبدعين كما أنتم، كما أنت على المسرح، وأيضا ضيفنا على المسرح فإنه يعشق المسرح أيضا. الله يعطيكم شكرا لكم ضيوفنا الأعزاء، شكرا زميلي علي آل سيف، شكرا لكم أعزائنا المشاهدين. لعلنا من هذه العجالة التي أحببنا أن ننوع في برامج خيمة أبها السياحية 9 لهذه السنة، ونعدكم بالمزيد إن شاء الله في السنوات القادمة. لعلنا أردنا من هذه العجالة أن نخرج بعدة أمور. الأمر الأول التربية بالقدوة، الأمر الثاني ليس كل أسلوب في كل زمان يصلح لزمان آخر، الأمر الثالث صداقة الطفل هي المؤثر الكبير جدا جدا في توجهه سلبا أو إيجابا. فاصل ثم ننتقل إلى المسرح مع فقرة السمر مع زملائنا الأعزاء. خيمة أبها السياحية الدعوية 8 سنوات في تنمية الأسرة والمجتمع، فعبرها وبتوفيق الله أنجزنا التالي: 19,500 متدرب ومتدربة حضروا ما لا يقل عن 152 دورة تدريبية لدى الرجال والنساء، وبواقع 1160 ساعة تدريبية، وبمشاركة 152 مدربا ومدربة. تنوعت ما بين دورات أسرية وتطويرية وإعلامية ومهارية وتخصصية. وكأول مرة على مستوى الملتقيات في المملكة أقيمت دورة للأشبال والفتيان يقدمها مدربون من نفس الفئة العمرية. مشاركة المشهورين والمؤثرين من الدعاة والعلماء وطلبة العلم والمفكرين والمثقفين والمختصين والمتميزين بما لا يقل عن 320 محاضرة ومحاضرة في القسمين، عبر عناوين تناولت المشكلات الأسرية وقضايا المجتمع والأمن الفكري وتحصين الشباب والأخلاق والسلوك والتربية والوعظ والإرشاد والتثقيف العقائدي والصحة والتميز الشخصي والتنمية المهنية. شراكة سنوية مع ما لا يقل عن 16 جهة حكومية، حيث تنوعت مشاركاتهم ما بين خدمات وتثقيف وتوعية. إسلام ما لا يقل عن 113 رجل وامرأة من خلال زيارة واحدة فقط. زار الخيمة ما يقارب 500 ضيف من ضيوف الشرف، من مسؤولين وعسكريين وأعيان ووجهاء ورجال أعمال ومشايخ القبائل وجهات خاصة وجامعات وجهات خيرية وطلاب وقادة للعمل الخيري من داخل وخارج المنطقة. قارب عدد الزوار من الجنسين 1,000,000 زائرا. استفاد من خبرات ونماذج ومستندات ووثائق الخيمة أغلب ملتقيات ومخيمات المنطقة الدعوية والاجتماعية بواقع 20 جهة، وعدد من الملتقيات المماثلة خارجها. بلغ عدد شركاء الدعوة والنجاح من الرعاة ما لا يقل عن 130 راعيا وشريكا.
شرفت الخيمة بحضور صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد آل سعود. الحفل الختامي للخيمة 6 مرات. حصلت الخيمة على عدد 3 جوائز من التنشيط السياحي بعسير، وجميعها المركز الأول. تخطى عدد الفعاليات والبرامج التي نفذت في الخيمة 5620 فعالية وبرنامجا منتقاة بعناية. استقطبت الخيمة ما لا يقل عن 3730 متطوعا ومتطوعة ما بين سن 10 إلى 70 عاما، ونفذوا ما مجموعه 1,631,600 ساعة تطوعية تقريبا. تسامت في خيمة أبها تتلاقى، هيا كي نحمي دولتنا ونصون الفكر بخيمتنا، هيا كي نحمي دولتنا ونصون الفكر بخيمتنا، سيظل الإبداع لأبها. أدنا بسم الله وبصلاة الله على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وآله الأطهار. أدنا بسم الله وبصلاة الله على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وآله الأطهار. حي الله من جانا ولبى دعوانا، حي الله من جانا ولبى دعوانا، في خيمة أبها اليوم السعد وفانا، في خيمة أبها اليوم السعد وفانا وفانا. أدأنا بسم الله وبصلاة الله على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وآله الأطهار. مرحبا وأهلا بمن جاء إلينا، العز تجلى والنور هل علينا. مرحبا وأهلا بمن جاء إلينا، العز تجلى والنور هل علينا. مرحبا وأهلا بمن جاء إلينا، العز تجلى والنور هل علينا. مرحبا وأهلا بمن جاء إلينا، العز تجلى والنور هل علينا. هل ليالي الأفراح هل علينا، هل عطر الليالي فواح يا فرحتك يا خلي. هل ليالي الأفراح هل علينا، هل عطر الليالي فواح يا فرحتك يا خلي. هل ليالي الأفراح هل علينا، هل عطر الليالي فواح يا فرحتك يا خلي. هل ليالي الأفراح هل علينا، هل عطر الليالي فواح يا فرحتك يا خلي. لا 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 أحلى الأوقات بين أحبابي وإخواني، ألفة ومحبة ومودة وتفاني، معهم تتحقق لي كل الأماني. الله يجمعنا في أعلى الجنان. لا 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 لا
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير جميعا من خيمة أبها، هذا المشروع الوطني الجميل من خيمة أبها، هذا المشروع الذي بلغ 9 سنوات من العمل ومن الجهد ومن البذل ومن الحرص ومن التوصية ومن الرجال الأوفياء لهذا البلد. نقول لكم من خشبة المسرح حياكم الله، مشاهدين وحضور حياكم الله جميعا. الليلة معكم وغدا الشباب معكم، وكل يوم حي الله كل من أراد في مكان خاص بالنساء ومكان خاص بالرجال. إيش عندنا اليوم يا وليد؟ عندنا مجموعة من الألعاب والهدايا الكثيرة والمفاجأة الكبرى اللي أعلنت عنها، وفي إعلان جديد أيضا. المفاجأة إن كل واحد راح يفوز في ألعابنا ومسابقاتنا اليوم مباشرة راح يدخل في إيش؟ السحب على سيارة، لا 2 إيه، راح يدخل في السحب على سيارتين. يا سلام. اللي يشارك على المسرح ويفوز راح يدخل في السحب على سيارتين. بس بشر اللي هو الآن بناخذ أناشيد. اللي ما يتفاعل ما يشارك. من يبغى يشارك يا شباب؟ أبغى أسمع من يبغى يشارك؟ لا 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 اسمع فريقنا، اسمع يلا مع يدها. 1 2 روح. ثاني اسمع يا عباس. فريقنا لحظة أنا ممكن طلب؟ نعم. اليوم في تغيير في التشكيل. يلا روح. أيوة في تغيير في التشكيل. فريق عباس حيكون مع إقبال. هذا إبراهيم النقيب. لحظة عشان الصمغ العربي يعني. إبراهيم النقيب حياكم مع الله. سهيل المطيري، حيكون فريقكم هنا. يا سلام. فريق إقبال وعباس هنا. شباب قد التحدي. 1 لعبتنا يا شباب، لعبتنا يا شباب. ونعشقه ونهواه. اي بالله. نعشقه ونهواه. كفو والله شنبات زيبات. اسمع الطرب، اسمع الطرب يا حبيبي. روح يلا روح. نعشقه ونهواه، الله نعشقه ونهواه، مود قهر انت وياه. اي بالله. نعشقه ونهواه. لا نعشقه ونهواه. واللي تحداه يا ويلو واللي تحداه. يا ويل. طيب التحدي حياخذ 1 دقيقة، لكن في شروط. الشرط الأول الفريق ينتظر هنا، ما يتقدم إلى الدائرة هذه. هذا الشرط الأول. الشرط الثاني قدام كل فريق 30 ثانية يطلعنا أفضل ما عند فريقه. 30 ثانية فقط تطلع أفضل ما عند فريقك. بعد كذا بنقول مبروك لمين. طيب ممكن طلب؟ تفضل. لا تسمعون لو سمحتوا يا فريقي. الشكل هذا بالله ما يحزنكم؟ أمس انهزمنا، يرضيكم؟ كنت وبال علي يا رجل. تحمسوا لو مرة واحدة تكفون. يا أخي بالله. أنتوا قد التحدي ولا ننسحب؟ يا أخي بالله لقد نكبتني أمس، الحمد لله اليوم تنكب النقيب. نشوف الآن قد التحدي يا شباب. الله اكبر. ابراهيم اذا تبغى تقرب من جمهورك تنزل الى عندهم عادي، ما عندك مشكله. تبي تروحوا هناك روحوا هناك. بس عباس ما ينزل عند جمهوره. عباس لا، اقبال يروح لحاله، انت تلحقوا على طول. حلو. ال30 ثانيه الاولى عندكم. لا. ال30 الثانيه الاولى عندكم. لا. الفريقين برا. لا. ايش؟ يلا 1 2 3 بعطيكم 30 ثانيه من الان. يلا روح اعطينا اي شيء لجمهورك، نشيد اي حاجه، شعل الدنيا. يلا ها جاهزين يا شباب؟ 2 جاهزين يا شباب؟ بس لحظة يا وليد. ها يا كرين فهد ركز لي يا فهد، تكفى على الفريق اللي هنا. ايوه يا لعيب انت. الكرين بياخذكم الحين. يا لعيب انت. يلا ابراهيم. سهيل ابراهيم. يلا جاهزين شباب؟ جاهزين يا شباب؟ جاهزين. روح يلا نقول يوم العيد ايوه يوم العيد نايمين
خلوكم نايمين اسمعوا. يوم العيد يوم العيد يوم العيد يوم العيد الله يا مسلي على خاطري يوم العيد يا مفلسني ويا فاقري الله يا مسلي على خاطري يا مسلسني ويا فاقري يوم العيد يوم العيد بس يوم العيد يوم العيد. ايوه جابوا العيد يلا جابوا العيد. ايوه جابوا العيد جابوا العيد. ايوه الان 30 ثانية عند الفريق هذا. 3 ولا يحتاج. يلا يا شباب يلا عباس. ونعشق ونهوى لا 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 نعشق ونهوى لا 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 اقوى. ولا يحتاج نترجاهم ولا اي حاجه، جمهور اصلا متفاعلين من حالهم. شنبات. نعشق ونهوى لا لا لابد ما ننساه. لا لا واللي تحداه يا ويلو يا ويلو واللي تحداه صوت واللي تحداه. نعشق ونهوى اي بالله ولابد ما ننساه. اي بالله نعشق ونهوى اي بالله ولابد ما ننساه. اي بالله واللي تحداه واللي تحداه واللي تحداه. يا كابتن يا كابتن ما يحتاج. تفضل يا كابتن. ما شاء الله. تفضل. الاعلان. نعشق ونهواه الله نعشق ونهواه. اعلان النتيجة النهائية. يا سراق الاناشيد. اعلان النتيجة النهائية. طبعا الالعاب اللي بعد شوي حنقدمها هنا حنكمل بين الفريقين، والفريق اللي يربح يروح مباشرة عنده كوبون ممكن يربح سيارة 2 مقدمة من خيمة أبها الدعوية. لكن ألف مبروك للفريق اللي مشى على الوقت ولم يخالف الضوابط، لأن في فريق أخذ أكثر من وقته وبالغ وأخذ أكبر من حجمه. نعم. وحتى أن أحدهم ذهب من هذا المكان إلى هذا المكان من أجل أن يستفز الجمهور واستفزهم. نعم وأثر عليهم. نعم. جمهورنا حساس. لا يا وليد، أحسن الظن في أخيك. أنا رحت عشان أحمس هذا كله جمهور واحد، صح ولا ما في صح؟ لا واحد. لا هذا أبها. لا أبها يجمع ما في واحد. مبروك ألف مبروك اللي الفريق اللي بيقول لنا بأعلى صوت يا الله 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 ما شاء الله. مرة ثانية الله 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 الله. مبروك مبروك لفريق حتى هم مصدقين. لفريق إقبال وعباس واللي تحداه. يا ويلو يا ويلو. بس خلاص. طيب شكرا لكم. يا عباس نبدأ يلا على طول. أعطني 5 من فريقك بشرط ها يكون إكس لارج. واو لارج ولا يهمك. فريقنا كله فريق إبراهيم يعني زي إقبال صحي ما شاء الله. آمين. 5 يلا. وين يا حقون الإكس لارج؟ نبغى شباب اشوفكم. اجلسوا رشيقين جدا. اجلسوا ايه يلا الان راعي اكس لارج يقول لك اكس لارج لو سمحت. وين تعال انت. أيوه. لا وين واحد من هنا استنى. اكس لارج اللي لابس اسود. ايوه تعال لابس ايه تعال. ايوه اللي لابس ثوب تعال اللي ورا. تعال انت لابس طاقية. ايوه طاقية. ايوه انت. ايوه والله فريقنا ما شاء الله كله رياضي، ما في حد فيه ما شاء الله تبارك الله. يا سلام. نبغى متان. وين نبغى متان. نبغى شويه نحن. انت يا لا تعال. لا ابو الثوب يا لا لا هذاك الثاني اللي ورا هذاك. فين جبتم انت؟ خلاص 5 الاثنين دول. ايوه اثنين يجي. اثنين. ايوه تعال. ايوه الاثنين دول. روحوا كذا روحوا. وين رحت؟ 4 ايه 6 احنا كم جبنا أنت؟ شوف. 19 انت جبتوا. بس احنا واحد على 5 ما شاء الله. 8
1 2 3 4 5 6 7. لا اللي وراك كان 7. 1 2 3 4 5 6. هنا 6 نفر. طيب شباب اللعبة هي شوفوا إقبال. أيوة شوفوا ركزوا. سمي الحبيب. 1 1. لا إيه إيش؟ وقف. طيب ها وقف. يلا روح. ها جلدي. شوف والله لازم. يلا روح. بسم الله عليك راسك. 1 2 3 4 5. هوبا. رقم 5 ينقز. 6 7 8 9 10. هوبا. حلو. 11 12 13 14 15. هوبا. حلو. يلا معهم. هوبا. معهم بسرعة. لا بسرعة. ايش ما بسرعة. عباس معي يا عباس تكفى. اللي يغلط نطلعه. يلا نطلع. طيب يا شيخ. حتى انا اطلعه. 1 ابراهيم. انا اطلع معك. تعال انا اطلع معك. وقف. لا. بسرعة اقول لك انا. الآن تجربة. 1 راس براس كلكم والله إلى 15. شباب يلا ركزوا. يلا 1 2 3 4 5. هوب 6 7 8 9 10. هوبا. حلو. يلا أنا بنزل تحت. اي تعال عندنا في السودة. تعال فوق. براد هنا. 1 2 3 4 5. هوبا. 6 7 8 9. انا ما في كلام. في واحد باقي يبنط. انت شوف. آخر مرة خلاص. عباس ركز معي. قاعد ناظر الجمهور. هنا ناظر. قاعد ادور على واحد والله بس ما محصل. كشاحة. لا عاصم حلس موجود. اي نعم. يا سلام. 1 2 3 4. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اطلع برا. عشا الله ينفع بك. عشا. قال عشا بس ما قال اقلط. والله يقول 10. أيوة لا قلت عشا. استرح. 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5. اطلع برا. مين؟ هو 1 2 3 4 5. اطلع برا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اهلي اطلع برا. لا لحظة. اطلع. هنا ما في شبكة. رجاء عيد صوتك يقطع. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. ابراهيم اطلع برا. طيب ما ينط. اطلع برا. ما ينط. يصير بين اتصال. 1 2. سهل كل واحد ياخذ رقم. يلا 1 2 3 4 5 6 7 8. اطلع برا يا هليل. اطلع. ولا يسوي. 1 2 3 6 7 8 9. اطلع. ضم. قرب. ايوه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اطلع. عشا مندي. تعال عشا مندي. حتى اللي لابس عقال هنا بعد. عشا الحق جيعانين. ها 1 2 3 4 5 6 7 8 9. اطلع يا حجي. قلت 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 13 14 15 16 17 18 19. السلام عليكم. ما سمعت شيء. كنت مركز فيني. مع السلامة. قال 15 وانت تقول كذا. مع السلامة. ايوه ما سمعت. ايوه معليش. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. واحد. اوه الان الديربي. الان يا سهيل اي واحد بس يتحرك كذا بس برا. 1 2 3 4. لحظة. في واحد ما شاء الله متبع هنا. ايوه ناظر هنا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اطلع. ياهو اصابة جريت انا ياهو. ما شاء الله. 1 2 3 4 5 5 5 5 5 5 5 5. لا ابو الشباب فهمها عرضة غلط. روح يلا روح. 1 2 3 4 5 6 5 6 7 8 9. زعبة عشاء. ليه عشاء. زعبة. 1 2 3 4
11. 11. لحظة يا اخوان، فاصل اعلاني. أيوة. عباس انت عارف انت وين؟ وين رحت؟ لا والله. وين روح؟ بس انا حاب اذكرك انك حكم. ايوه قاعد انتبه مع شاف بالغته. طلع 27 واحد طلعوا. الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. ري 1 2 3 4 5. سهيل. ها والله اخر 3 يدخل سحب سياره. ابد تم. كفو تحيه. اخر 3 يا شيخ يدخلون. لا اخر 2 عاد اخر 2 ترى نقبل. يقولون اخر 2. اخر 2 زيد 1. هليل خلوه علي. يلا روح. الان يا شباب اي هنه اي حركه تطلع برا. هليل انت وابراهيم خلوكم معهم لخبطوهم. يعني تخريب نظام ابليس. استغفر الله العظيم. ايش هذا؟ يلا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اطلع برا. اللي لابس نظارة نقص. تحية يا شباب. اقوى تحية الاثنين. تحية يعطيك العافية. يا سلام. يحصلون على كوبونات للدخول في السحب. ما شاء الله. تفضل. الله يبيض وجهك يا أخي. يلا يلا بسم الله. جاهزين؟ ولأهل الجنوب التحية. ولأهل الجنوب التحية. ولأهل الجنوب التحية. دقيقة فريقنا. بس نبغى مهندس الصوت الله يحفظه ايوه يعني يوطي الخلفية عشان الآن نبدأ النشيد. الباك جراوند بليز ماي فريند ساتردي without sugar Sunday. شفت كيف عرف؟ ثقافتنا واحدة. جاهز؟ 1 يلا بسم الله. يلا. كل القلوب إلى الحبيب تميل ومعي بذلك شاهد ودليل. كل القلوب إلى الحبيب تميل ومعي بذلك شاهد ودليل. كل القلوب إلى الحبيب تميل ومعي بذلك شاهد ودليل. أما الدليل إذا ذكرت محمدا صلى السلام. صلوا عليه. أما الدليل إذا ذكرت محمدا. أما الدليل الله. أما الدليل إذا ذكرت محمدا. طيب. صارت دموع العارفين تسيل. هذا رسول الله. الله عليه الصلاة والسلام. هذا رسول الله
لباس الهدى هذا لكل العالمين رسول الله. ويا الله يا رب زاد شوقي والقلب حن. يا الله يا رب زاد شوقي والقلب حن. يلا نزوره أرض المدينة يا أهل المدينة. ويلا نزوره أرض المدينة يا أهل المدينة. يا الله يا رب زاد شوقي والقلب حن. يا الله يا رب زاد شوقي والقلب حن. يلا نزوره أرض المدينة يا أهل المدينة. يلا نزوره أرض المدينة يا أهل المدينة. وبحب طه قلبي مولع قد له زمان. وبحب طه قلبي مولع قد له زمان. وبحب طه قلبي مولع قد له زمان. وبحب طه قلبي مولع قد له زمن. ويا ربي تجمع بيني وبينه يا أهل المدينة. ويا ربي تجمع بيني وبينه يا أهل المدينة. ويا الله يا رب زاد شوقي والقلب حن. أسرع. يا الله يا رب زاد شوقي والقلب حن. يلا نزوره أرض المدينة يا أهل المدينة. يلا نزوره أرض المدينة يا أهل المدينة. يا أهل المدينة. الله الله يعطيكم العافية ما شاء الله. إبراهيم، لأن ما شاء الله الخيمة تضم أهل المنطقة والمحبين للمنطقة وزوار المنطقة، فمعنا ضيف إن شاء الله أنه يطلع. تتوقعون يطلع؟ نعم. أنا يقول يطلع إبراهيم عسيري إن شاء الله يطلع. ونعم تحية الأستاذ إبراهيم عسيري. أحلى تحية أحد إبراهيم لإبراهيم. أحلى تحية إبراهيم لإبراهيم. وكمان تحية لإبراهيم. طبعا إبراهيم العسيري أحد نجوم برنامج كيلو على قناة فضة، ومن الشباب الإعلاميين القادمين أصحاب القيم وأصحاب العمل الجميل. نبغاك كذا توجه كذا رسالة للشباب، إيش تبغى تقول لهم؟ أول شيء بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صراحة أنا سعيد بتواجدي معكم اليوم. يعني عندي ترم صيفي في جامعة الجوف، لكن سمعت أن المشايخ موجودين وخيمة أبها الدعوية ما تتفوت. قلنا يا الدكاترة اعذرونا، أعطونا 4 أيام بس، نبغى نحضر خيمة أبها ونعود لكم. استاهل تحية. الله يعزكم ويرفع قدركم. هو ممكن توجيه بسيط من أخوكم الصغير، يعني أخاف يقولون الحين يسوي تسويق. السناب عندي أقدم بعض المواد المفيدة، بعض القصص، بعض الحكم، بعض الأمثال، يعني ما فيها بشكل يوميات مثل السناب المعتاد. ففي مرة من المرات أخوي عبد الله الصغير تقريبا في صف 3 ابتدائي، طالع أنا الساعة 9 الصباح رايح للجامعة، الكلام هذا يوم الأحد، طالع ورايح للجامعة، شفت عبد الله أخوي الصباح الساعة 9 3 ابتدائي، أكيد يا أنه نايم ولا على البلاي ستيشن، واحدة منها، مأجزين الابتدائي. شفت عبد الله أخوي لابس الثوب والشماغ ولابس سماعات الجوال وماسك جوال الوالدة وجالس يصور. ايش عبد الله ما عنده ولا سناب ولا يعرف انستغرام ولا يعرف شيء، امتحني نشب لي في حلقي، يبغى قناة في اليوتيوب عشان يسوي زي المشاهير هذول، وعييت عليه قلت إذا صرت في أول متوسط أبشر بالقناة. فطفيت السيارة ونزلت عنده، قلت عبود إيش تسوي؟ قال
أصور لمتابعيني. قلت إيش؟ قال أصور لمتابعيني. قلت منهم متابعين؟ قال في متابعين يتابعوني وأصور لهم بعض المقاطع قلت طيب فين تنزلها؟ قال أخليها عندي إذا كبرت أنزلها لهم. قلت الله يعطيك العافية يجزاك خير. أنا الآن أبغى أعرف المحتوى اللي جالس يقدم أخوي عبد الله الصغير. فتحت المقطع مدة 10 ثواني. أنا ودي لو يعطيني الجوال بس أسمعكم بس مدة 10 ثواني وش قال أخوي عبد الله في 3 ابتدائي. بعد إذنك بالله. الله لا يهينك. معليش باخذ من وقتكم شوي لكن من باب الفائدة والله ينفع بما نقول يا رب. بالله يبغاكم تركزون معي. أخوي عبد الله بس اذكروا والله قولوا ما شاء الله. هو في 3 ابتدائي. اسمعوا وش يقول. صبحكم الله بالخير. حبيت أذكركم بنصيحة قال صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام أول يوم القيامة تسألون عن صلاتكم والذين هم عن صلاتهم سواء فحافظوا على الصلاة. أنا صراحة انصدمت من أخوي عبد الله وما توقعت منه في صف 3 ابتدائي. يعني على قولتنا باللهجة العامية يلا يركب كلمتين على بعض. إنه يمسك جوال الوالدة ويصور مثل الكلام هذا ويقول إنه يوم القيامة أول ما يسأل العبد عن الصلاة ويذكر آية والذين هم عن صلاتهم ساهون. لكن وش اللي خلى عبد الله يذكر الكلام هذا أو يذكر المحتوى هذا؟ إلا أنه رأى قدوة. أنا ما أبغى أسمي نفسي قدوة لكن شاف يمكن سناباتي في جوال الوالدة أنا إيش جالس أتكلم. شاف ممكن الوالد الله يطول بعمره كيف ينصحني كيف يخاطبني. شاف تأثير المشايخ. ممكن شافني يومني كنت في برنامج كيلو في تركيا كيف البرنامج الواقعي كان يمشي وبعض المشايخ يزوروننا وكيف كان البرنامج روحانية في رمضان. فصار عند الطفل هذا تأثر وانعكاس. هو الآن طفل يمكن 9-8 سنوات هو جالس يكتسب. فكيف اكتسب هذا الشيء المفيد اللي ممكن بعد 10-15 سنة ممكن يقدمه ترى المتابعين. ممكن بكرة يصير أحد من علماء هذه الأمة لأنه شاف في شخص أكبر منه جالس يقدم مثل الأمور هذه اللي تفيد وتخدم الدين. ممكن أقول واعذروني عليها حاليا نفتقد إلى المحتوى المقدم في مواقع التواصل الاجتماعي. وهذه مسؤولية كبيرة علي أنا وأخوي عبد الله الصغير لأني أنا أكبر منه وعليك أنت يا والد إن عندك عيال ترى يدخلون اليوتيوب ويتابعون انستغرام يدخلون تويتر ويدخلون السناب شات. من يتابع؟ من هو قدوته؟ بمن يتأثر؟ انعكاسه بعد بكرة يسوي حركات ممكن أنت تقول لا يا ولدي ما هو كذا. هو الحركة هذه ناتجة عن إيش؟ عن متابعته عن من يقلد عن من أعجب بشخصيته عشان يسوي زيه. فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. وأيضا يقول يا ربي والله نسيت اسم الشاعر لكن يقول وينشأ ناشئ الفتيان منا على ما كان عوده أبوه. وأيضا يذكر في الختام يعني أنا أوجه نصيحة لي ولكل شخص. أنت يا شاب عندك أخو صغير احرص عليه حاول أنك تعطيه الشيء المفيد اللي يقدر يقدمه الشيء اللي يقدر يستفيد منه بكرة يستفيد منه ويعلم فيه يا أطفاله أو أخوانه أو حتى أصدقائه. وأنت يا والد كذلك احرص على أبنائك إيش يتابعون إيش يتلقون من يقلدون منهم معجبين فيه علشان بكرة ما تندم على تربيته ويكون بذرة صالحة ويكون هو سبب دخولك الجنة. أسأل الله الذي لا إله غيره أن الله يجعل ما قلته حجة لي ولكم يوم القيامة وأن الله يجعلنا وإياكم من أهل الجنة ومن أهل الفردوس الأعلى. وهذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد. عليك لعبتنا القادمة اللي هاجد من الجمهور واللي نايم ما حيشارك أبدا شعلوا قولوا هذا الكلام. الله عليكم. التحدي القادم يا جماعة تحدي ولعبة عالمية يشارك فيها أكثر من يعني في عدد بعدها يلا أكثر من 300 مشارك في هذه اللعبة. حلوين. أكثر من 300 مشارك في هذه اللعبة. خلوكم معنا. الفريقين اللي قبل شوي وينهم؟ قادة الفرق وينهم؟ ورنا نشوفهم. موجود الخبير. يلا وين فريقك؟ روح فريقنا صاحيين
صحيين هذا الكلام. يلا هوب نختار كم يا وليد؟ كم تبغى؟ نبغى لكل فريق، لكن لا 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 اللي حاجد لا تختاروا الله يخليكم، اللي نايم لا تختاروا الله يخليكم. 4 مشعللين نار ونقول هاي. لهلوب لهلوب لهلوب. ها طيب تعال واحد. دقيقة واحد والثاني بثوب. دقيقة أنا بقول لكم هذا اللي قدام أبو ثوب. تعال أنت اللي لابس أحمر. أيوة يلا يا جماعة في الاختيار ما نبغى نتأخر. هذا اللي قدام أبو ثوب رصاصي. أذكركم الرابحين 4 كوبونات للربح. أبو الكاب. تبارك الله. اهلا بالبطل. لحظه يا شباب. لا اخترت اللي وراك. نبغى واحد لهلوب ابو نظاره. تعال. هاي ايش قومك؟ خليجي امامك دقيقه الاختيار. اللي واقف لا. انت ابو نظاره. اللي واقف لا. ايوه تعال. اللي واقف. اذا ما اختارك لا تجي. ايوه ما لك هم. فريق اقبال. فريق وعباس. النقيب وسهيل جاهزين. حلوين. خذوا اماكنكم. كم المقاس؟ اقعدوا خلي هذا هنا. اخترت انت. يلا اخترتوا انت. هذا اخترتوا اللي ما اختاروا. هذا اخترت. ايوه ابو اسود القصير هذا لا. هذا لا. هذاك حلو. هذا لا. يلا اكتمل الفريق يا اقبال. يقول لا ما اختارك. من اللي ما اختاره؟ كم باقي؟ انت ما اختارك؟ يرجع جري جاهزين. اللعبة كالتالي. اول واحد يخلص هذه اكل. كم باقي؟ خلاص واحد. كفايه خلاص. طيب نهدى عشان نشرح طريقة اللعبة. انا قلت انه اكثر من 300 مشارك في هذه اللعبة بدون مبالغة. قادة الفرق بعد شوي حياخذوا دور مهم. لحظة سؤال بس. الجمهور يشارك؟ الجمهور حيشارك. حعلمهم كيف طريقة المشاركة. طيب. الآن كل واحد من المشاركين عنده صحن موجود فيه 20 كورة. خلي هنا 20 كورة لونها برتقالية وبيضاء. انتوا اللون الأبيض. فريق اللون الأبيض. فريق اللون البرتقالي. أيوة فيتامين سي. طريقة اللعبة حنغمض عيون الفريقين، وكل واحد حيمسك الصحن بهالطريقة. حط على رجلك وخلي يدك فاضية. حلو. اليد الثانية خذ هذا وحطه هنا. أيوة شايفين الطريقة؟ لا بيدك. امسك بيدك. أيوة واحدة. شايفين الطريقة يا جماعة؟ سكر رجولك. يلا سكر رجولك وحط يلا. أيوة كذا. أنا أعلمك الحين. خذ هذا الصحن. يلا الآن حنغمض عيونهم وحتبدأ اللعبة. الفريق هذا مطلوب منه أن يأخذ إيش؟ البنكات البرتقالية فقط. وليد. كل مشارك يأخذ فقط البرتقالية ويحطها هنا. ممكن يغلط لأنه مغمض يأخذ البيضة. هنا يجي دور مين؟ الجمهور. إذا أخذ واحدة بيضة على طول عطوه أقوى صيحة. نبهوه عشان لا يحطها هنا، لأنه لو حطها هنا بالغلط راحت عليه. يلا روح يا وليد. جاهزين؟ واضح؟ يلا جاهزين. واضح اللعبة؟ غمضوا عيونهم. دقيقة يا وليد. هنا يبغى مدرس خصوصي. الله يرحمه. غمضوا عيونهم. تعبت نفسيا. غمضوا عيونهم. يلا. إذا شال الكرة البيضاء قولوا غمضوا عيونهم. إذا شال الكرة البرتقالية قولوا لا. كل سهلة فريق. صح؟ حلو. جمهور كذا. كل فريق يتفق على كلمة. غمضوا عيونهم. يلا. طبعا في بعضهم عمل بها ذكي وحط الكرة البيضاء على جنب والبرتقالية على جنب. هذا إذا ما عدل وضعه لن يشارك. إذا ما عدلت وضعك لن تشارك. انتبه. لابد تكون ملخبطة. أنا شايف. أيوة لابد تكون ملخبطة. يعني كذا ما ينفع. لخبطوا الكور. أيوة يلا. الجمهور عارف دوره. دقيقة. الفريق هنا الكور اللي مفروض يرفعها أي لون؟ أبيض. فريقنا اللي هنا أبيض. أي لون؟ أبيض. والفريق اللي هنا يرفع أي لون؟ حلوين. واحد يقول وش اللون هذا؟ اللي يشوف ويلعب علينا ترى ربي يشوفه. أيوة. انتبه. تشوف علمنا من الآن. أول فريق
ينتهي من جمع الكرات المطلوبة منه مبروك. حنعد مع بعض من 1 إلى لا. اي أيوة. شايفك والثاني شايفك. ايوه انتبه. الثاني هذا انتبه. كابتن انتبه. تفضل. كذا ما ينفع. ترتيب كابتن. ايوه 1. الجمهور بأقوى ما عندكم نبهوهم. 1. انا مرتب الدنيا ذا. 2 3. لا يلا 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 أقوى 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 أقوى. سهل لا تتكلم. لا حد يتكلم. خلوهم. الجمهور شاعل وين يلا. اتكلم حتى الآن. ها حلو وليد. حلو. شوف الجمهور وين؟ الجمهور وين؟ الجمهور وين؟ ها وليد. ها شوف من اللي يشوف؟ يا شيخ 1. يا شيخ اللعبة حتنتهي. باقي 10 ثواني. 10 ثواني. 10 ثواني. وليد امور طيبة. 10 ثواني. آخر 3 ثواني. 1 2. وقف. خلاص وقف. لا حد يفتح عينه ولا حد يتحرك. وربي يا وليد احلق حواجبي لو في واحد مننا ما يشوف. انا واحد شايف الصوت. دقيقة ما تتكلم معي بالاسلوب ده. انت مين عشان تتكلم بالاسلوب هذا؟ طيب الفريق الاول في واحد. دقيقة يا وليد. مخلص في واحد قاعد يسوي مو من هنا. قاعد يسوي ويشو من هنا حبيبي. وين يا هارون؟ شوف الكور هنا. شوف الالوان. طيب هذا عشان الوقت القادة هنا. الكباتن هنا وين؟ الكباتن اللي هنا وين؟ تعال يا هليل. وش الحظ يا ابو الشباب؟ اقبال. طبعا مثل ما انتم شايفين. والله لو انه حظ. مثل ما انتم شايفين انت مفروض ترفع الكرة البرتقالية وعندك تقريبا 5 كرات بيضاء. يعني انت مشاركتك الى اللقاء. هذا اول واحد. هذا الثاني مفروض يرفع فقط الكرات البرتقالية لكن عنده كرتين بيضاء الى اللقاء. هنا مفروض يرفع الكرات البرتقالية. رفع الابيض اكثر الى اللقاء. هنا ماشي اللون الابيض اكثر من البرتقالي. رفع ابيض الى اللقاء. الفريق وين هنا؟ تعد هنا انت. منو؟ باقي تعال الحين نكشف من اللي يشوف. هذا مفروض يرفع الكرة البيضاء. عنده كرتين برتقالية إلى اللقاء. هذا مفروض يرفع الكرة البيضاء. عنده عدد أكبر من البرتقالية إلى اللقاء. لا هذا ذمة. هذا ذمة. لا سبحان الله. لا ما شاء الله. وليد يا رجال عباس. لحظة بس. لا دقيقة بس. هنا سدبها. لا هليل سدبها. المؤمن لا يكذب. حبيبي سؤال. كنت تشوف؟ لا والله ما اشوف. آمنت بالله. المشارك الأخير مفروض يرفع الكور البيضاء وما شاء الله تبارك الله مثل ما انتم شايفين فقط الكرات البيضاء اللي موجودة. لحظة بس. دقيقة بس ابراهيم. دقيقة. شوف عقبة ضلع. طيب الآن 10 ثواني ونعلن النتيجة. الجمهور من الأحق بالفوز في هذه اللعبة؟ مين؟ الأبيض. مين؟ الأبيض. طيب إذا قلنا الأبيض أعطونا أقوى صيحة. الأبيض. نروح هنا البرتقالي. يا وليد. مبروك. ألف اثنين اللي فازوا. مبروك للاثنين اللي ربحوا في هذه اللعبة. 2 كوبون للسيارتين مباشرة في اليوم الختامي. لا
في تعديل في الجوائز، في تعديل. يقولون المجموعة كاملة تاخذ هدايا، تاخذ كوبونات لمجموعة سهيل والنقيب. مبروك، أقوى تحية يا جمهور. وين التحية؟ وين التحية؟ رابحين وما في تحية. مبروك مبروك، 4 كوبونات. الوعد متى؟ الوعد يوم الختام إن شاء الله. 4 كوبونات. مبروك لكم. يعني أنت تبي تقنعني أن اللي هنا الاثنين اللي ورا هناك ما شاء الله تبارك الله ما يشوفون، هم قالوا ما يشوفون. مين اللي ربط لهم؟ من اللي ربط لهم عيونهم؟ من راح مشوار وبيرجع بعد شوي. النقيب. يا طيب. شباب لحظة، سوي دعاء. طيب نحط الأغراض يا أبطال، نحط الأغراض ويعطيكم العافية. شكرا على مشاركتكم. تحية شكرا. يا جمهور. حيوهم، أقول تحية، حيوهم. مع السلامة يا رجال، فشلتونا. يلا يا سيد. يعطيكم العافية الشباب اللي عاونونا ناخذ الأغراض بعد إذنكم. شكرا يا شباب، بيض الله وجهكم. شكرا لجميع المشاركين في اللعبة هذه. والله يا وليد صالح أنا أقول لك حاجة، الفريق هذا ما شاء الله قوة إلا بالله كفر من جد مسيطرين. لا بس إن عباس مفهي. عباس أنت قاعد تتكلم أول؟ المفروض ما توجه أحد. ما تكلمت أول مرة بس. أيوة قلت له لا وتاني سكتت. طيب حني قلبي على الفول والتمييز البخاري. نبغى طلب من إبراهيم النقيب والمطبع أبو نشيد والشفوت اليماني. نبغى طلب من إبراهيم النقيب. نشيد الله ربي. ممكن إبراهيم؟ نشيد الله ربي. يلا بسم الله. عيوني شغل، نقول يلا 1 يلا ترديد كلكم 3 روح. ارفع الصوت يا حبيبي. نبغى تفاعل من الجمهور. يلا محمد رسوله يلا حلوين. المرسلين الله ربي لا إله إلا هو الفرد الصمد. محمد رسوله ختام كل المرسلين. الحمد لك والشكر لك يا الله يا واحد أحد. إعداد ما سبح بحمدك أو ذكرك الذاكرين. الحمد لك والشكر لك يا الله يا واحد أحد. إعداد ما سبح بحمدك أو ذكرك الذاكرين. رفعتني أكرمتني جعلت دين المعتمد دين الهدى الإسلام دين الحق والنور المبين. رفعتني أكرمتني جعلت دين المعتمد دين الهدى الإسلام دين الحق والنور المبين. رفعتني أكرمتني جعلت دين المعتمد دين الهدى الإسلام دين الحق والنور المبين. يلا فوق يلا معنا هو الفرد الصمد. محمد رسوله ختام كل المرسلين. يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا لا يا لا لا الله يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا لا. نبغى الصفقة هنا يدك. ايوه يد حلو. يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا. أنت العظيم أنت الحليم رفعت 7 بلا عمل. أنت الكريم أنت ترفعنا فوق الآفاق. الله عليكم في خيمة حلوين على أحلى تفاعل موجود. أحلى تحية لنجوم مجموعة الفرحة. يا لا لا يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا لا. أنت العليم أنت الرحيم رفعت 7 بلا عمد. أنت الكريم أنت العظيم جئناك يلا تايبين. أنت العظيم أنت الكريم رفعت 7 بلا عمد. أنت الكريم أنت الرحيم جئناك يلا تائبين. عافيتني أكرمتني جعلت دين المعتمد دين الهدى الإسلام دين الحق والنور المبين. يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا لا يا لا لا. يا ولد لن نتوقف. نعم
هنا بقول لن نتحرك شبرا واحدا حتى تمكننا المايك. يوم العيد جاهزين؟ لا نبغى صوت. جاهزين؟ والله هنا جاهزين، هنا جاهزين. والله نار يا حبيبي نار. يوم العيد يوم العيد، أيوة يوم العيد يوم العيد. يا وليد مصالح نبغى التفاعل يا وليد. يا يوم العيد دحين الله ينفع بك. خلاص هذا قفله، الله ينفع بك. هذا قفله، هذا قفله إن شاء الله في خيمة أبها 17 نكمل النشيد. يلا يوم العيد يوم العيد، أيوة يوم العيد يوم العيد، أيوة الله يا لا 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 يا لا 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 يوم العيد الله يا لا لا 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 وين وين يا لا لا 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 يا لا. خذ غترة وكوفية، خذ غترة وكوفية، خذ غترة وكوفية، خذ غترة وكوفية، والثوب قبة ملكية، والثوب قبة ملكية، والأسعار عالية، والأسعار عالية، مرفوعة مية مية، مرفوعة مية مية. خذ غترة وكوفية والثوب قبة ملكية، والأسعار عالية مرفوعة مية مية. يا سلي على خاطري يوم العيد، يا فلسني ويا فقيري، يا سلي على خاطري، الله يا فلسني ويا فقيري، الله يا لا لا ويا لا لا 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 يا لا لا ويا لا لا. بالله يا عمي حسن، بالله يا عمي حسن، زوجني بسعدية، والله لكسها حرير وادفع مهرها 100. ايوه اقرب. الله بالله يا عمي حسن زوجني بسعدية، والله لكسها حرير وادفع مهرها 100. ويا سلي على خاطري، يا فلسني ويا فقيري، يا سلي على خاطري، الله يا فلسني ويا فقيري. قولوا قولوا يا لا لا ويا لا لا يا لا لا ويا لا لا يا لا لا ويا لا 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 يا لا لا ويا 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 لا لا. يوم العيد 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 يوم العيد، أيوة يوم العيد. الله عليك. يعطيكم العافية ما شاء الله. وش ذا الزين وش ذا الزين. الآن يا شباب يلا السحب. من اللي يتوقع يفوز اليوم؟ سيارة؟ لا 3 جوائز. ايش جوائز؟ الجائزة الأولى آيفون، ايوه. الجائزة الثانية ايعن. يا سلام. جائزتين من عندنا اليوم جائزتين من جامعة الملك خالد، وجائزة من جمعية التحفيظ الآيفون، جمعية التحفيظ بعسير، ما شاء الله. و3 كشف طبي مجانا من السعودي الألماني، مستشفى السعودي الألماني. ما شاء الله. ايش رايكم نبدا بايش؟ هليل وش نبدا بابراهيم؟ كشف. يلا الان نبغى الكشف الطبي. تعال اسحب الكشف الطبي يا اخوان، الكشف يلا هليل تعالوا. ها امسك. الكشف الطبي يا احباب، الكشف الطبي يا اصحاب. الكشف الطبي. لا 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 لا. من يبغى يسوي يلا يا ابراهيم تعال خذ لك رقم الحين. رقم 1000. اصبر. ايوه يلا تعال يا وليد عط ابراهيم. شكرا. يلا وليد اخذ رقم. خذ رقم. يلا ها
يا رب يا رب يا رب يا رب. شكرا يا يلا عباس تعال خذ رقم. شكرا ملأت قلبي شكرا. شكرا يا ربي. الآن إبراهيم شكرا. الآن بننادي على الأرقام. أنت مين عشان تنادي؟ أنادي له رقم 1467 67 1467 فاز بكشف طبي. وأنا عندي مين كشف طبي وينه؟ كمان؟ موجود إيه؟ موجود. أول ثلاثة. أيوة تعال. حلو. يلا نادي يا وليد. الرقم اللي عندي هو رقم 1020. 1020 يعني 10 بعدها 20. ألف مبروك أيضا ربح كشف طبي. 1020. ها موجود 1020. 1020. يلا يا إبراهيم. 10 7 5 1 0 7 5 1 0 7 5 Saturday without sugar. 1075. خليها معك. 1075 1 0 7 5 موجود. الو. ايوه في واحد يجي من هنا. الو. في واحد يجي من هنا، هو ولا ما في هو؟ 1 0 7 5 1 0 7 5 رصيدك منخفض فضلا اشحن الله ينفع بك. عندي مين الرقم؟ عباس عندك الرقم؟ يلا محمد الرقم اللي عندك ممكن تعلن عنه؟ رقم. نعم يا سلام موجود. وصل بالحبيب يا مرحبا. روح. 1332. 1332 موجود. 1 3 يا شباب معنا الأساتذة من جامعة الملك خالد لتسليم الهدايا المقدمة من جامعة الملك خالد. حلوين. أقوى تحية جمهور. تحية وين؟ والعلاقات العامة الخيمة أيضا بيض الله وجيههم لتسليم الجوائز الثانية. والله هذا الدور من الجامعة فعال، فشكرا مشاركة المجتمع. شكريات من قلب مالنا. لا الرقم الأخير اللي أعلنا عنه نعيده مرة ثانية يا محمد. عباس عيد. 1300 وكم يا محمد؟ و32 هذا هو 1332. شوف بليز كول مي ويا سلام. حلو تفضل هناك. تفضل شيخ الله ينفع بك. ودلا رقمك يا الحبيب يا ابو الشباب. الآن الهدايا القادمة يا جماعة هي عبارة عن حلو الجوائز 3. يلا مبروك للرابحين معنا. اللي عنده رقم يا جماعة يحتفظ به كثير من الهدايا بإذن الله تعالى بانتظاركم. لا تيأس أبدا بإذن الله تعالى. ربي مخبي لك فرحة في القادم من الأيام وتربح مع هدايا هذه الخيمة الجميلة خيمة أبها الدعوية. اليوم بقى عندنا هدايا يا سهيل. ايش اللي بقى عندنا؟ بقي عندنا آيباد من جامعة الملك خالد. الله. صحيح يا شيخ؟ أوه ساعة. حلو. طيب يا شيخ لا هذا المشاركين مو انت. عندي رقم نادي 1408 اللي عمره 30 يعني. 1408 1408 موجود. ما شاء الله تبارك الله. تعال باقي ما وصلت 30 انت. فضل. باقي رقم. جائزته يا شيخ 1408. ايش جائزته؟ مقدمة من جامعة الملك خالد ساعة. والله يا ولد ساعة ترى خطيرة والله. ما شاء الله. قول ما شاء الله. ما شاء الله تبارك الله. إذا خطيرة أقوى تحية. مبروك أقوى تحية. وين التحية يا جمهور؟ اسم الكريم عبد الرحمن آيض. نعم الله يرضى عليك. مبروك. اسحبوا لنا زيادة يا شباب. تبون أرقام بعد؟ باقي. كم رقم تبغوا؟ كم باقي هدية؟ باقي جائزتين. يلا حلو. إبراهيم الرقم عندك. صاحب الرقم 1 0 8 1 1 0 8 1 1 0 8 موجود. 1108 موجود. 1108 موجود.
عطوا وقت. ابراهيم من 1 إلى 10 بس. يلا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 يا 1108. نسحب رقم ثاني. اسحب يلا. 1 0 7 3 1 0 7 3 موجود 73. ومبروك. حلوين. موجود. الله. يا مرحبا بالحبايب، الله عليك، باللي حضر واللي غايب. يا سلام. وين الصدى هذا من بداية الحفل؟ الله ينفع به. اسم الكريم عبد الحميد ابراهيم عام. ونعم الله يحفظك. الآن الرقم الأخير. الرقم الأخير طبعا الآيفون. الجوائز اللي تو الآن سلمت مقدمة من جامعة الملك خالد. أقوى تحية لجامعة الملك خالد يا جماعة، حيوهم وليد. والآن الجائزة الآيفون مقدم من جمعية تحفيظ القرآن الكريم. الله. تفضل شيخنا نبيك تسلم. الله يرضى. الآن الجائزة ايش؟ عندك آيفون. عند الله ينفعك. وليد الآن صاحب اصبر. وين الشيخ فايز الأسمري؟ لحظة. شيخ فايز تفضل. أرمي عليك عقالي بس ما في عقال. الله يرضى عليك يا شيخنا. يقدم الهدية الشيخ فايز الأسمري مدير إدارة الدعوة. الله يرضى عليك. صاحب الرقم طبعا حفظته يا اقبال. تحداك حافظه ابراهيم. والله 1 أيوة 4 1 1 4 1 1411 ايفون. مواليد محمد عباس. ايفون 1411 ايفون هجري. ايفون. مبروك. يستاهل. خلنا نتأكد من الرقم يا ابراهيم، يمكن يطلع مو بهو. ألف مبروك للفايز. ألف مبروك. ألف مبروك للفايز. ألف مبروك. ألف مبروك للفايز. ألف مبروك. ألف مبروك يا الفايز. ألف مبروك. تعرف عليه. اسمك يا بطل؟ محمد عبد الله. نعم خلاص حنا بس نبغاك تصور مع الايفون بس. خلاص هذا عشان بكره عندنا سحب على. يستاهل. قولوا ما شاء الله. ما شاء الله. تحية حلوين. لحظة يا وليد يا جماعة الخير، في ختام هالليلة نعم احنا نقدر يا شباب نقدر نضحك وننبسط ونستانس ونفرفش ونفلها، لكن نكسب أجر ونرضي رب العزة والجلال. يا شباب يا عيالي اضحك، لكن تذكر أن الله سبحانه وتعالى قبل شيء الأستاذ إبراهيم يوم يقول المتابعين، في متابع يتابعنا كلنا، ترى يتابعنا كلنا في وسائل التواصل في الحياة. من هو؟ الله سبحانه وتعالى. كيف ينظر لك الله؟ كيف وش في أي شيء ينظر لك الله سبحانه وتعالى؟ تذكر إن حتى الضحكة ممكن تكسب بها أجر، اللعب اللي قبل شوي ممكن تكسب بها أجر. شكرا خيمة أبها الدعوية، والله لا توفيكم حقكم. شكرا لأهل عسير بشكل عام، وخاصة للإخوة المنظمين لخيمة أبها. لا يوفيكم والله دعوات وكلمات، لكننا بين يدي رب العزة والجلال نقول لن يتركم أعمالكم. شكرا لكم، نلقاكم إن شاء الله في مناسبات قادمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا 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 لي لا لا لي لا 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 لي لا لا لي لا لا. شكرا لإدارة الخيمة لفريق فرقة فرحة سهير إقبال محمد عباس إبراهيم النقيب وعيد بصالح. لا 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 لي لا لا لي لا لا لا. خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق.